जिंदगी भर की रियाजत का लहू लगता है, जिंदगी भर की रियाजत का लहू लगता है, इतना आसा नहीं क़ारी कुरान होना। खुशबू कुरानी महफिल में फैला रहे थे जनाब क़ारी कुर्बान साइदी साहिब। अब मैं एक मरतबा फिर तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत दे रहा हूँ। तशरीफ़ लाते हैं क़ारी अब्दुल मोमिन हलीमी साहिब। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله، حياك الله. ما شاء الله الشيخ عبد المؤمن حليمي. وجعلنا الليل والنهار آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا آية الليل وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. عبد المؤمن الحليمي، عبد المؤمن الحليمي. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. اقرأ كتابك. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين صدق الله